الخير، سؤال من ازل خالد اليوم يقول: شنو اكثر شيء حبيته بحياتك وخسرت هذا الشيء؟ شنو اكثر شيء حبيته؟ اكيد الطفولة. الله، من كنا اطفال ونشتم الريحة مال اللزاق بالصف، بس هاي كانت قبل. تجي ايام الواحد يشتاق انه مجرد يمشي او يركب على bicycle، يعني كان طفل مثلا سوق باخره ولو تمشي لو توقع. اكيد ايام قبل العيد من كنا متحمسين وما اعرف شنو راح تجينا من هدايا، هاي الايام كانت ما تتعوض. او من كنا نروح على البحر والامواج تاخذنا وتجيبنا وتجينا موجه تضربنا راشدي تنزلنا 20 كيلو. ذكريات من كنا نتمرض وامنا تدارينا ونتدلل ونتدلع. اي وانت اصلا مو مريض، بس تاخذ المحرار تحطه جوا القلوب. احلى احساس مشتاق له انه من كنا صغار ما كنا نفكر شنو نريد ناكل. انا فعلا اريد ارجع للماضي واشوف حبيباتي شلون كانن، لان هسه كلهن كبرن وصارن لافتات مال مرور. اكو احساس ما يتعوض، وهو من احنا كنا اطفال وعندنا 5 دولارات بجيبنا ونقدر نشتري الدنيا كلها بيها. انا اذا اكو شخص احبه ومشتاق له هو المدير مال الابتدائية، كنت من قد ما اتلوق له اي واحد يروح يشتكي علي عده يترجل. السفرات الطويلة بالسيارة، كنت اموت على السفرات الطويلة بالسيارة. شو وقت نوصل؟ شو وقت نوصل؟ شو وقت نوصل؟ وصلنا؟ احساس حلو ومفتقديه. السبوره والطباشير، احلى احساس. انا مشتاق لمنطقه العبور، من نوصل ونمشي بس على الخطوط البيض، وعبالنا انه اذا مشينا على الاسود راح ياكلنا هذا كنا اغبياء ما اعرف. من كنا نصعد الدرج ونحسبها درجه درجه، بس هاي وين احكي لكم بايام الخلدن. الله شي رجع هاي الايام، كنت اقص الوجوه مال اللعابات مال اختي واحطهم بالمرقه مالتها. من كنا اطفال كنا بالمسابح نحاول ننقذ الحياة مال الحشرات الواقعة بالماء هيك، ونحس انه احنا بدنا ننقذهم. ازل احلى احساس كان من نوصل للمدرسة ويقولون لنا المعلم اليوم غايب. يابا شو يصير بينا؟ الله. احساس كلش حلو، بس هو ابد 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 عمره ما راح يقدر يرجع. هو من كنا ندخل الحمام وما نسد الباب، لان كنا جهال. احلى ذكرى انا عندي من كان ابويا يقول لي دز فاكس، واحط الورقة وادخل رقم واسوي وانت ما تعرف الفاكس اندز لو لا، ولحد اليوم ما اعرف هذا الفاكس اندز لو لا. شكرا للمتابعة، ولا تنسون تنضمون لهاي صفحتي. واليوم اريدكم دقه، سرعة، خفه، حرارة، شنو؟ طلقه.